مرحبا. وصفتنا لليوم طريقة عمل بسبوسة بالقشطة. يلا نشوف طريقة التحضير. رح نحضر أول شي القطرة. نحتاج ل3/4 الكوب مي، كوب ونصف سكر. بنحركهم كتير منيح. عند الغليان بنضيف لهم عصرة ليمون ونخليهم يغلوا لمدة 5 دقايق ونتركهم على جنب. مقادير البسبوسة: كوب ونصف سميد ناعم، نصف كوب سكر، معلقة كبيرة بيكنج باودر، وبنخلطهم كتير منيح. بدنا كوب زيت نباتي، أنا خلطت سمنة وزيت نباتي مع بعض وبنخلطهم كتير منيح. ونضيف لهم بيضتين بحرارة المطبخ وبنخلطهم كتير منيح. بنضيف لها علبة قشطة وبنحركهم كتير منيح. ونضيف لها نصف كوب جوز الهند. نصف كوب حليب بحرارة المطبخ وبنخلطهم كتير منيح لحتى يتجانس معنا القوام. بنحتاج قالب، أنا هون حطيت له ورق زبدة، ونضيف نص الكمية والنص التاني بنتركهم على جنب. بنمد الخليط بالتساوي. بنشغل الفرن على درجة حرارة 200 من الأسفل فقط لمدة 20 دقيقة مع المراقبة. تحضير القشطة: نحتاج للتر حليب، نصف كوب نشا الذرة، 200 جرام لبنة غير مملحة، معلقة كبيرة سكر، معلقة صغيرة فانيليا. بنحركهم كتير منيح لحد ما يتقل عندي القوام. لاحظوا استوى عندي هنا الحواف. هلأ بنضيف لها القشطة اللي حضرناها مسبقا وبنستنى عليها شوي مدة ربع ساعة لحتى تمسك القشطة. من بعد ما بردت عندي القشطة بنضيف لها القسم المتبقي من البسبوسة اللي حضرناها مسبقا. وبنمدها بالتساوي. بندخلها الفرن درجة الحرارة 200 للأعلى فقط مدة 10 دقائق مع المراقبة. من بعد ما طلعتها من الفرن ضفت لها القطرة وتركتها لتبرد بدرجة حرارة المطبخ، وبعدين بنحطها بالبراد مدة 3 ساعات. طلعتها من البراد ومتماسكة كتير منيح، وهلا رح فك عنها القالب. بنزينها بفستق الحلبي.
هي النتيجة. بتمنى تنال إعجابكم. إذا أنتوا جداد على القناة لا تنسون اللايك والاشتراك والضغط على زر الجرس ليوصلكم كل جديد.